Bon خاوتي، جيتكم في الاول بعد حبيت نقول لكم حاجة وننبهكم باللي هذا الفيديو يخوف بزاف، يسمى اذا كنت صغير ولا تخاف ولا ما تقدرش ترقد في الليل غير سلم صاحبي، ما تحصلوش فيا برك. خاوتي راني نبهتكم. Hello my name، how are you؟ سلام خاوتي، j'espère تكونوا بخير. خاوتي على بالي من البارح نتوما تستناو في الفيديو هذا، وانا على بالي طولت عليكم بزاف. المهم خاوتي خدمت لكم هذا الفيديو، بربي ان شاء الله يكون مليح ويعجبكم. المهم خاوتي قبل ما نبداو برك abonnez في الانستا، خليو j'aime في الفيديو، commentaire، وهيا نبداو. Bon خاوتي، في هذه الحكاية كاينه الشخصية الرئيسية واللي هي مرأة، وراح نعطيو لها اسم ميرا. Bon خاوتي كل مرة نعطيو اسم شخصية. المهم خاوتي طولنا بزاف، هيا نبداو. تبدا حكايتنا خاوتي وين كانت ميرا راكده في chambre تها مع راجلها، وكي كانت راكده ميرا مع راجلها خاوتي سمعت صوت الباب يطبطب، وكان الوقت جوايه 12 تاع الليل، وهي كي سمعت الصوت هذاك خاوتي فطنت وتوسوست منها. خاوتي كان الوقت متاخر بزاف في الليل، تاني خاوتي محال تاع يجيهم ضيف على 12 تاع الليل. المهم خاوتي ميرا توسوست من هذاك الصوت وحبت انها تنوض راجلها. Jason. Jason. بصح للاسف راجلها كان عيان بزاف من الخدمة وما قدرش ينوض، وهذا الشيء اللي خلاها تنوض من الفراش وتروح تشوف واش راه صار. ايا خاوتي ميرا جمعت قواها العقلية ودارت ال courage وناضت تتمشى خطوة بخطوة، ومين وصلت الباب ال chambre فتحت وشعلت الضوء تاع الكوزينة. على باليش خاوتي يا كوزينه يا hall. المهم خاوتي دخلت الكوزينة وبقات vérifier وتحوس بعينيها على اي شبهات. في الوقت اللي كانت تحوس فيه خاوتي سمعت صوت جاي من السطح. خاوتي شغل السطح هو العلية. تم خاوتي بدات توسويس تاع الصح. قلت ميرا قعدت غير تشوف الفتحة هذيك تاع السطح وقعدت غير تقرب ليها. من وصلت ليها وفتحتها هبطت الدروج تاعها خاوتي كانت الظلمة تقتل. ايا ميرا دورت هزت مصباح وشعلته وقررت انها تطلع تشوف واش كاين داخل هذيك العلية. ميرا كي طلعت قعدت توجه في المصباح في كل بلاصة باش تتاكد انه ما كان والو. فجاة وجهت المصباح لواحد بلاصة وشافت بوبيه تخوف. ايا ميرا زربت روحها ودورت شعلت الضوء تاع ديك العلية، وكي زادت دورت لهذيك البوبيه لقاتها ما كانتش. What fine خاوتي. هذيك اللحظة ومع السترة هذاك خاوتي دالق صوت تاع دجاجه، حتى سمعت صوت مخيف جاي من جهة البوبيه اللي شافتها مع الاول. كي دارت جهتها خاوتي المنظر اللي شافته خلاها تجمد في بلاصتها. شغل خاوتي شافت بوبيه تشبه لبنادم بصح الملامح تاع وجهه مش كاينين خلاص. ايا ميرا شافت مع البوبيه هذيك لبضع ثواني، بعد عاودت خزرت في الدجاجة اللي كانت في يدها. من كانت تخزر في هذيك الدجاجة اللي كانت في يدها زادت سمعت صوت جاي من هذيك البوبيه وكانت الصدمة خاوتي. كيما شفتو خاوتي ميرا ما فهمت والو من هذيك البوبيه اختفت في رمشة عين، قعدت غير مشوكيه وتخمم وقالت في قلبها انا واش دار لي هذه المصيبة، علاش ما نرجعش نكمل رقادي وخلاص. ومين ميرا حبت تولي chambre تها كي وصلت لهذوك الدروج خاوتي لقات الدنيا كامل ظلمه، نادم كحل ما يبانش فيها عادي. وكي دورت باش تجيب تاعها المصباح لقات البوبيه تخزر فيها. ميرا قريب حبس قلبها من الخوف. بعد البوبية هذيك هربت. ميرا خوتي غلقت وقالت صاي اللعب، جبت المجدف تاع البابور. ايا ميرا خوتي قررت انها تهبط وتواجه هذيك البوبية، وكانت هزة في يدها المصباح والمجدف تاع البابور، وكانت الظلمة بزاف. ومين كانت تتمشى ميرا خوتي سمعت صوت من وراها. كي دارت وراحت جهته لقات هذيك ال poupée قاعدة فوق عربه. ميرا قالت هذه هي الفرصة تاعي باش ننتقم منها ونتخلص منها. هي راحت قربت ليها وتعطيها للراس، ضربتها جابتها في الارض. من كانت هذيك ال poupée في الارض خاوتي، كانت ميرا تحوس تتاكد est-ce que بنادم ولا poupée ولا وش هي هذه. في هذيك اللحظة خاوتي شافت ميرا شغل دم سايح، بقات تتبع فيه بالمصباح تاعها حتى وصلت ولقات رجلين تاع بنادم. كي طلعت المصباح جهة وجهه تاع هذاك البنادم ضربها ضربه جابها في الارض. الضربة كانت قوية خاوتي، افقدت ميرا الوعي. وكيف فطنت ميرا خاوتي كانت دايخة وكانت تسمع في صوت طنين في ودنها. وكي سيات تنوض خاوتي لقات مرا قدامها واقفة، ضربة اللي دات كمونة خاوتي. وكي طلعت راسها لقات هذيك المرأة اللي واقفة هي نفسها ميرا. ايا ميرا اللي كانت في الارض خاوتي قالت لها كيفاش هادي، وتما كانت صدمة خاوتي. How did you? Your life was mine. I took it from you. I'm taking it back. وهنا خوتي كما نشوفوا باللي ميرا الحقانية هي اللي ولات وحش. المهم خوتي ميرا الحقيقية واللي هي ميرا الوحش قدرت تهرب من ال poupée. كي كانت هاربة خوتي لحقتها هذيك المرة ال poupée. لا خوتي كيما نشوفوا المرة ال poupée كي خرجت ما لقاتش ميرا الوحش وتنتهي القصة. بوم خوتي هنا خلصت الحكاية. على بالي خوتي بلي الحكاية كانت بدون نهاية، واللي كمل الحكاية حتى الاخر راح يطرح اسئلة كيفاش وعلاش ومنا، ولهذا خوتي خليتكم نتوما اللي راح تكملوا تحكيو لنا نهاية القصة في التعليقات. يا خوتي les hommes نعول عليكم خوتي. المهم خوتي ان شاء الله تكون عجبتكم القصة. اللي وصلوا لهذه اللقطة بعد راح نقول لكم je t'aime بالبن خوتي. يا سلام، تلاقاو في فيديو جديد. Bye.